أهلا بيكم في ويبينار يوم الاثنين. نظبط الإعدادات قبل البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ترى الصوت واضح؟ الصوت واضح يا جماعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا دكتور إيهاب. Hello دكتور مارينا. How are you؟ أهلا بكم جميعا. أهلا يا دكتور أحمد. أهلا وسهلا. أهلا بكم جميعا. كل سنة وحضراتكم طيبين، وإن شاء الله سنة 2022 تكون سنة جميلة علينا جميعا، وتحققوا فيها كل أهدافكم وكل طموحاتكم، وإن شاء الله بإذن الله تيجي علينا سنة 2023 نكون في وضع أحسن جميعا، وتكون بلادنا الجميلة برضو في وضع أفضل. كل سنة وحضراتكم طيبين. أول ويبينار بقى في السنة الجديدة والناس اللي بتشارك معانا لأول مرة لازم نعمل لهم حاجة خفيفة كده، نستقبل السنة بشيء بسيط، يعني مش عايزين نثقل على الناس. الويبينارات أنا بحاول أسجل كل الويبينارز وبحاول أرفع كل الويبينارز، بس بيكون في بعض الويبينارز زي ما قلت لحضراتكم على الجروب النهاردة بتكون فيها فكرة طبية معينة، يعني شايف إن اللي يحضرها يحاول يستفاد منها قدر المستطاع. هل نرفعها على اليوتيوب أو لأ؟ هنترأى في هذا الأمر، لكن النهارده إن شاء الله هيبقى في حالات كلينيكية، والحالات دي من واقع العيادة. يعني في الحقيقة أنا بابقى مش عارف هاقول إيه الأسبوع اللي قادم. الطلبات والريكوستات بتبقى كتيرة، ناس عايزة درموسكوبي، ناس عايزة باثولوجي، ناس عايزة كلينيكال. فارتقيت إن إحنا الفترة اللي فاتت كنا بعدنا عن الكلينيكال شوية، وقلنا نحاول نعرض حالات كلينيكال، فالحالات بتبقى من واقع العيادة يعني. فأنا النهاردة إن شاء الله هبتدي معاكم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اعذروني صوتي واطي النهاردة شوية شوية تعبان، شوية طاير كده، فمش الصوت مش جايب، فعلشان كده هجتهد إني أنا حطيت السماعة تكون الأصوات واضحة إن شاء الله. كعادتي مع حضراتكم، أنا هعرض حالة، والحالة دي من واقع العيادة زي ما قلنا. رجاء don't rush diagnosis. حاول تمشي معايا في الحالة وتفكر، حاول تغمض عينك كده وتفكر شوية الحالة دي ممكن تكون إيه، ممكن تكون إيه، ممكن تكون إيه. الهدف من عرض الحالات مش التشخيص المباشر، الهدف هو تكوين ملكة تفكير قادرة على الفكر الجيد واستيعاب الأمراض والديفرنشال دايجنوزس، وكمان المانجمنت. فالنهارده هنتكلم كمان على المانجمنت، وهتفاجأ بحاجات كده جديدة وعجيبة فيما يخص الحالات دي. فنقول بسم الله. طبعا ده الويبينار الأسبوعي بتاع جروبنا، الجروب اللي مضى على إنشائه أكتر من 2 أو 3، والله الواحد ما عادش فاكر في الحقيقة قوي. الجروب ممبرز أكتر من 5000. أنا واخد السكرين شوت دي حالا قبل ما أطلع على الهواء. احنا خلال الفترة دي كلها حاولنا نكون on clinical background و sharing experience من خلال هذا البرنامج اللي هو التليجرام. كان اختيارنا للتليجرام انه هو بيدي عدد غير نهائي للاتندي او للدكتورز، يعني بوتقة جيدة تجمعنا كلنا وبيبقى فيها شيء من الخصوصية. يمكن تكون افضل شوية من الفيسبوك، لان الفيسبوك بحس الاختراقات فيه اسهل كتير، فكان فكرة انشاء التليجرام. ربنا يخليك يا دكتوره نيروز، يعني الكلام ده كبير عليا، يعني ربنا يكرمك يا رب. طيب
أنا هادخل على طول بقى في الحالات. إحنا case number 1 لقلبي ولكم وللحياة. فجات على بالي كده وأنا باعمل المحاضرة، وأنا باذكّر نفسي قبل ما أذكّر حضراتكم. يا ترى نفكّر إزاي، يا ترى نشوف إزاي الحالات. دي طفلة 7 سنين جاية بصُحبة والدها. الحالة دي جاية لي أول امبارح فعلًا يعني. يعني أنا عامل المحاضرة دي النهارده الصبح. طيب، طفلة بتشتكي من آلام في رجليها بقى لها أسبوع، فترة بسيطة، وجاية بصُحبة باباها. والpresentation زي ما حضراتكم شايفين، واضح إن الsecond toe swollen وedematous ولونه dusky red وفي pain وفي 2 spots عليه لو دققنا النظر، أو 2 يعني ممكن ناس تقول دي 2 polli وفي ناس تقول لك دي pustules. على مستوى الرؤية ده ممكن يعني ما نختلفش كتير، لكن واضح إن هي vesicles كبيرة أو polli وجاية. ده الرجل اللي هي كانت الرجل الشمال للمريض. طيب الرجل اليمين برضه الsecond toe واضح فيه الswelling، واضح فيه الpain، واضح فيه الإديمة واضحة جدًا. هل في حد مش واخد باله من التغيرات اللي موجودة هنا أهو بالسهم وهنا، وموجودة في طفل وبقى لها أسبوع rapid onset وpainful؟ نفكر في إيه؟ طبعًا الناس كلها كتبت chill plains. ماشي، كلام جميل، وكلكم تقريبًا مش مختلفين على الحالة. طيب هل الحالة دي ما تنفعش تبقى vasculitis؟ تنفع والّا ما تنفعش؟ مجرد سؤال. وهل في حد سأل على general manifestations للطفل ده؟ هل عنده fever؟ هل عنده أي GIT symptoms أو أي chest symptoms أو حاجة؟ طيب نبُص كده وللslide what do you think؟ أعتقد إنه كلكم اتفقتوا على الchill plane، وأنا متّفق مع حضراتكم. ويمكن الحالة straight forward شوية، بس مش ده الهدف من عرضها. أنا هاتكلم معاكم دلوقتي في شوية حاجات. هل ده الchill plane؟ أكيد ده أول حاجة هتيجي في بالك. الممارسات في الchill planes فيها مشكلة كبيرة، مشكلة في التشخيص ومشكلة في الmanagement. إزاي تشخّص وهل دي chill plane بجد والّا حاجة تانية؟ دي بنُقع فيها كتير، ولمّا بنشخّصها الmanagement أحيانًا ما بيكونش أفضل حاجة. طيب أنا هاجيب لك الpathology، وعايز اللي قال chill plane أو chill planes يقول لي الpathology ده جايب إيه، أو هو شايف إيه في الpathology، وهل الpathology بيؤكد التشخيص والّا بينفيه؟ ندردش مع بعض. إمم. يعني الpathology هل في حاجة واضحة بالpower دي اللي هي low power دي أو scanning power دي، هل أنت شايف حاجة تقدر تتكلم تقول أنا شايف كذا وكذا وكذا؟ برضه مش لازم تشخيص في الpathology، قُل اللي أنت شايفه. في ناس مشغّلة الكاميرات يا جماعة، فرجاءً نقفل الكاميرات. الناس كاتبة إن في perivascular infiltrate وده كلام محترم، والperivascular موجود superficial وموجود deep شوية، ده كلام جميل جدًا. وإيه تاني؟ السهم الأسود ده مشاور على إيه؟ إيه الجزء الأبيض ده؟ هنا وهنا. هو الclinical بتاع الحالة كان إيه؟ الclinical إن كان في بُلّي أو في vesicle على الإديمة. فيعني إحنا هنا شايفين إيه الجزء الأبيض ده أو الpallor ده، واضح إن ده إديمة في الupper derms. يبقى أنا عندي إديمة في الupper derms، عندي lymphocytic infiltrate حوالين الblood vessels superficial وdeep. حاجة مهمة أوي، بُص، شايف الstratum corneum تخن إيه؟ thickness. يبقى الstratum corneum هنا very thick. هي دي حاجة مش ليها دلالة باثولوجية، هو ده anatomy. يبقى الsite اللي متاخد منه الbiopsy دي إيه؟ دي acral sites، يعني متاخد من هنا
أو ممكن من هنا شوية إن الستراتم كورنيوم thick. يبقى شايف thick stratum corneum معناه إن دي إكرال سكين. شايف إديمة في الأبر ديرمس، ودي واضح قوي قوي، يعني كل الأبيض ده اللي هو شوية شوية يعمل سبليتنج، وممكن يعمل الفيزيكال أو يعمل البولي كلينيكالي. شايف الاكستنسيف lymphocytic infiltrate في السوبرفيشال blood vessels وفي الديب blood vessels. هو الصوت واضح يا جماعة؟ الصوت واضح ولا في مشكلة؟ المفروض الكونكشن قدامي ظاهر انه كويس، يعني الصوت كده واضح بيقطع. دلوقتي اوكي. طيب نقول الباثولوجي تاني وخليكم معايا، لو الصوت فيه مشكلة عرفوني. هنا في إديمة في الأبر ديرمس and it is يعني كلير هنا وهنا، وإن الإديمة الصوت يا جماعة بيقطع ولا الكونكشن الإنترنت عندي كويس؟ بس في ناس بتشغل الكاميرات. طيب أنا ساكت ما بتكلمش فبيقطع إزاي؟ ما أنا ساكت. بسم الله الرحمن الرحيم. لعله خير إن شاء الله. تاني بنقول إن في بالر في الأبر ديرمس الجزء ده والجزء ده، وبعد كده هيحصل سبليتنج، تمام، اللي هو هيعبر كلينيكيا أو هيكورليت كلينيكالي مع الفيزيكال ومع ال ومع البولي اللي ممكن تتكون. الصوت يا جماعة أخباره إيه؟ طيب وقلنا إن في انفلاميشن في السوبرفيشال بيريفاسكولار وديب بيريفاسكولار بلاد فيزلز، وقلنا إن الثيكنس بتاع الستراتم كورنيوم ثيك، فده بيكورليت مع الاناتومي اوف اكرال سكين. خلاص، فبالباثولوجي بسهوله شديده تقدر تقول والله ان ده يمشي مع التشيل بلينز. يبقى الباثولوجي هنا يمشي مع التشيل بلينز. طيب يبقى ايه هو الباثولوجي بتاع التشيل بلينز؟ اول حاجه هتقول لي ان في اديمه في الابر ديرمز، في superficial and deep perivascular lymphocytic infiltrate. ممكن الاقي لو الحاله سيفير شويه ممكن الاقي الاديمه بدات تعمل سبليتنج. خلاص، ممكن الاقي نيكروزس في الابيديرمس، ومش ممكن هو اكيد هلاقي نيكروزس او نيكروتيك كيراتينوسايتس في الابيديرمس. ده الباثولوجي بتاع التشيل بلينز. الديفرنشال دايجنوزس بتاع التشيل بلينز، وهو ده اللي كنت اتمنى ان الناس تبدا تجاوب. طب ليه حد قال لي خلي بالك من الكولد بانيكيولايتس؟ مش ممكن ده يلخبطني مع الكولد بانيكيولايتس؟ بس الكولد بانيكيولايتس بيجي فين؟ بيجي في منطقة فيها سبكيوتينس فات، يعني ممكن يجي في التشيكس بتاع الطفل، وممكن يجي في الثايز، ممكن يجي في الكالف، في أماكن زي دي. بس إكلينيكيا بيبقى شبه كده indurated erythematous painful بليك او باتش موجوده في الحته الاكسبوز للكولد. طيب التشيل برين لوبس لو مريض اكبر من كده سنا او مريضه بقى وجايه بتشيل بلينز وهي في ميل، والله ما تنساش موضوع التشيل بلين لوبس ده. keep in mind. الصوت واضح يا جماعه ولا ايه؟ لعله بقى كويس. يبقى لو جالي صوره تشيل بلين في واحده مريضه 20 30 40 سنه، انا هشك في التشيل بلين لوبس، خصوصا لو في اذر كرايتيريا لللوبس.
اللوباس بيرنيو لو جه في النوز هنا، وخلي بالك البرنيوزس او البيرنيو ممكن يجي هنا برضه، واللوباس بيرنيو دوت نوع من انواع الساركويدوزس فيدخل معانا في الديفرنشال دايجنوزس. والكولد انديوزد ارتكاري. الصوت واضح؟ الصوت واضح يا جماعه؟ تمام. يبقى دي list of differential diagnosis keep in mind. طيب كلمة chill plains دي جاية من الأنجلو ساكسون، اللي هي اللغة القديمة بتاعة الأنجلو ساكسون. chill معناها cold، وبليجن معناها sore، فهو chill plain ده اشتقاقها من اللغة الأنجلو ساكسونية، معناها السورنس due to cold weather أو cold weather exposure. طب هي chill plains ولا بيرنيو ولا بيرنيوزس؟ كلهم synonyms، يبقى كل دي مسميات لشيء واحد، بيرنيو، بيرنيوزس أو chill plains. الباثوفيسيولوجي أو ليه بيحصل ده، خلي بالك إن المريض هنا بيتعرض لنون فريزنج كولد، يعني برد لا يؤدي إلى تجمد، وفي وجود الهيوميديتي، ويبدأ كمان إن المريض ده يكون ضعيف نوعا ما أو في ضعف أو مع الهايبر هيدروزس لو موجود. كل ده المالتي فاكتوريالز اللي ممكن تؤثر وتديني البرنيوز. برضو يعني ايه برنيوزس علشان الناس تفهم اكتر؟ برنيوزس معناها تروما في البلاد فيزل نتيجة some sort of vasculitis. يبقى تقدر تقول ان هي local vasculitis في الارتريولز المغذية للجلد نتيجة الكولد اكسبوجر. حلو كده؟ حلو كده. يبقى هي فاسكولايتس، هي فاسكولايتس بس على مستوى صغير جدا في الارتريولز اللي بتغذي البلاد فيسل. ما هو الطبيعي، خلي بالك الطبيعي ان لو حصل تعرض للبرد طبيعي يعني في الانسان العادي يحصل فازو كونستريكشن، والفازو كونستريكشن ده علشان يحافظ على البلاد سيركيوليشن للفيتال اورجانز اللي هو البرين واللنج والليفر والحاجات دي. لكن الفازو كونستريكشن مش هيستمر فترة طويلة في الأطراف، هيعقبه فازو دايلاتيشن علشان يحصل ريبرفيوجن للتيشوز دي اللي هي بقت هايبوكسيك وبدأ الأكسجين ليفل فيها يقل. فالريبرفيوجن ده ممكن يسبب الإديمة نوعا ما أو التورم، علشان كده اللي بيتعرض لجو بارد فترة بعد فترة إيده بتورم، ده الطبيعي، ده الطبيعي بتاع البني آدم. امال البرنيوزس بقى اللي بيحصل فيه ايه؟ ان البلاد فيزل على مستوى صغير، على مستوى الارتريولز، مش المين بلاد ستريمينج، على مستوى الارتريولز بيحصل فيه كلوتنج او يحصل فيه فاسكولايتس او يحصل فيه اوبستراكشن، والبريفري بتاعه بيبقى ستيل دايليتد، فبالتالي الكات بيحصل كات للبلاد سبلاي في سيجمنت معينه، والسيجمنت دي بتبقى هايبوكسيك، وده اللي بيدي الداسكي ريد كالوريشن في المنطقه الافكتد. ولو البلاد سبلاي للمنطقه دي انقطع بالكليه بيبدا يحصل مور سكين انجري وممكن اب تو نيكروزس كمان. يبقى دي فكره البرنيوزس كباثوفيسيولوجي. السؤال ليه ده بيحصل في المريض ده؟ يقال ان المريض ممكن صحته العامه تبقى مش جيده، علشان كده بيربطوا بينها وما بين اللو بودي ماس اندكس. ممكن الهيوميديتي تبقى في الجلد عاليه، فالمريض ده عنده هايبر هيدروزس او عنده فرط تعرق بطبيعته مع الاجواء البارده، فده يؤهل لحدوث البرنيوزس او التشيل بلينز. ممكن الهيوميد كونديشنز في الانفايرمنت بشكل عام. فكل دي حاجات اللي هو بنحطها كمالتي فاكتوريالز، او ان البلاد ستريم نفسه فيه مشكله، او ان الطفل ده يكون عنده مشكله تعمل كلوتنج او تعمل تخلي البليتلتس هايبر ريسبونسيف مثلا، او يحصل
minor injury ويحصل clotting abnormal، او في abnormal مثلا بروتينز في الدم. كل ده فكرك لازم يشتغل بقى. فالكلام اللي احنا بنقوله non freezing cold وhumid conditions ولو body mass index وهايبر هيدروز، ده ممكن في الايديوباثيك تايب اوف بيرنيوزس. لكن خلي بالك في امراض ممكن تسبب البيرنيوزس، وعشان كده انا عامل لها جدول على جنب اللي هو السكندري، او اقصد اقول ان في مين كوز هو اللي عمل البيرنيوزس ده، زي لوكيميا. وخلي بالك ده طفل وجاي، عشان كده الناس لما بقول لهم هو انت مهم تسال على الكونستيتيوشنال سيمبتومز في الطفل ده، ناس كتير فكرها راح للفاسكولايتس، لكن هو انت بتسال لحسن الطفل ده يكون عنده مشكله هيدن ومحدش واخد باله منها، وجاي لك انت كطبيب وانت اول واحد هتكتشف ده. وده احنا شفناه في حالات كتير للاسف. كل ما يجي لي طفل صغير عنده برنيوزس او تشيل بلينز بدون مناسبه، او جايه بشكل واضح، او اول مره تجيله كل شتاء ما بيجيلوش والشتاء ده جاله، لازم تسال نفسك ليه جاله. هل هو بايت في الشارع؟ هل هو طفل يعني متشرد وملوش جزمه يمشي بيها؟ طب لو جالك ابن ناس وكده، خلي بالك من اللوكيميا، خلي بالك من اللوكيميا. فانت اول طبيب ممكن تكتشف اللوكيميا في الطفل بسبب البرنيوزس ده. وهنا هنقف. يبقى جزء من المانجمنت بتاعك ان انت تسال المريض انت عندك فيفر، الكونستيتيوشنال سيمبتومز، الويت لوس، الدرينشنج سويتس، كل ده تسال اهل المريض عليه، لانه ممكن يبقى موجود ويقعدوا يقولوا لك اصله كان عنده برد ولا اي حاجه. فده مهم جدا جدا جدا. chill plane او abnormal chill planes او abnormal perniosis او non-frequent perniosis in a child، خلاص search for secondary cause. وon top of the list leukemia، سواء chronic او acute. يعني انا بكتب بسرعه النهارده المحاضره، فممكن chronic leukemia او حتى acute leukemia. الماكرو جلوبولينيميا، انا قلت لك ان ممكن يبقى في abnormal بروتين في البلاد ستريمينج هو اللي عمل مشكله وعمل سدادات في الارتريولز، وبالتالي عمل اسكيميا. الانتي فوسفوليبيد سندروم وهي معروفه وبتضرب البلاد فيزلز، او حتى دراج انديوست. لكن البرايمري طبعا هو اللي احنا نقصده الايديوباثيك، وقلنا الفاكتورز دي، الفاكتورز السابقه دي ممكن تعملها او تساعد في عملها. والكايبس، الكايبس يعني ايه؟ الكايبس ده مرض كان مشهور في انجلترا ويوروب في الفارسات، عشان كده بيسموه اكوستيريان كولد بانيكولايتس، ده الاسم الثاني ليه، او بيسموه الكايبس. الصوت واضح يا جماعه؟ الصوت واضح؟ يا رب يكون واضح. الكايبس ده معناه equestrian cold paniculates. الفارسه لما بتيجي تركب الفرس وبتمشي، الجزء الاكسبوزد للتيار السائع او الكولد كارنت ده هو الثايز، مع التايت تراوزرز والفريكشن بيبدا يحصل لهم بانيكولايتس، وده بيسموه كايبس. دي فكره النورمال بلاد فيزل، وابون اكسبوجر للكولد انفايرمنت، تمام، بيحصل فازو كونستريكشن زي ما انا راسم هنا، وبعد افتر وايل بيبدا يحصل فازو دايلاتيشن اند ريبرفيوجن. ده النورم بتاع الهيومنز. وات اف لو حصل فيه فازو كونستريكشن وحصل فيه بلاجنج هنا، فالارتريولز اللي زي دي بدات يحصل لها بلاجنج هنا، فالاجزاء الارتريولز عفوا الفينس سيستم اللي حواليه ده هيبقى دايليتد، وهيديك الداسكي ريد كالوريشن، وفي نفس الوقت الكات اوف بلاد سبلاي هيعمل اسكيميا وهيعمل تيشو انجري، وممكن يحصل بولا فورميشن وممكن يحصل سكندري نيكروزس. فهو ده المطلوب. الداتا شو معكوسه بصوره حضرتك ازاي؟ مش فاهم يعني، انتوا مش شايفين اللي انا بشاور عليه ده؟
امال ايه يا دكتور محمد؟ لخبطنا يا دكتور محمد. طيب يبقى انت هنا الارتريول اللي انا بشاور عليه ده حصل له كات، حصل فيه دامج في اليومن وحصل له كات لاي سبب بقى، سواء ايديوباثيك او ابنورمال بروتين ماكروجلوبولينيميا او لوكيميا لا قدر الله او حاجه زي كده. وفي نفس الوقت علشان الهايبوكسيك ستيت هيبقى فيه فازو دايلاتيشن في مش في الكولاترالز، في الفينس سيستم اللي حواليه، وهو ده اللي بيخلي الكلينيكال اكزامينيشن ان في سايانوتيك او داسكي ريد ماكيولز او بليكس او نوديولز او بابيولز وبتبقى بينفول. هو ده بيرفلكت الكلينيكال اللي انت بتشوفه. هاو تو مانج. طب ازاي هنعالج بقى الطفله دي؟ الطفله اللي جات لنا دي هنعالجها ام 7 سنين دي ازاي؟ اول حاجه لازم تعمل جنرال اكزامينيشن. هاو تو مانج does not mean how to treat. management differs than treatment. management how to manage the case. الطفل ده لازم تعمل له جنرال اكزامينيشن، ويت وهايت وكومبلكشن. كومبلكشن يعني الكالرز في وشه، هل الواد ده عنده جوندس؟ هل الواد ده عنده بالر؟ هل الواد ده لون اللبس بتاعه طبيعي؟ لون البالم، النيلز، الميوكوزا، كل ده اسمه الكومبلكشن. والويت والهايت. لو شكيت في حاجه او ممكن تعمله از ا روتين اوردر سي بي سي اند اي اس ار. السي بي سي لو في بلاد ديس اوردر اكيد هيبان، لو في لا قدر الله لوكيميا هيبقى هتلقطه. والاي اس ار علشان لو عنده اي اذر بروسيس هتلاقيها عاليه جدا، فتقدر تسيرش على اندرلاينج بروبلم. وهتدي انستراكشنز للعيان او للبيشنت كير جيفر، ابوه او مامته. اول حاجه يعني افويد بينج اوتسايد، والنبي الولد ما يلعبش بره البيت في الشتاء قوي، خليه جوه البيت شويه، بالذات لما بره يبقى فيه مطره وبرد. يعني مطره وبرد. واحنا يعني بلادنا مش فيها امطار قوي، احنا شويه مطره بيعطلوا البلد. الولد يلبس هدوم دافيه، يتدفى كويس. لو بيخرج بره بيروح مدرسه يبقى حاجات ووتر بروف علشان رجليه ما يحصلش فيها الايه اللي هو الهيوميديتي تعلى في رجليه او في ايديه او في اطرافه. يلبس جلافز ويلبس ستوكس، ودايما يتجنب الرطوبه، دايما ايديه ما تتبلش، دايما رجليه ما تتبلش. دي الحاجات العامه اللي بنقولها للمريض، التعليمات العامه. دي الروشته اللي هتتكتب للمريض، لان في ناس كتير ما بتعرفش تكتب روشته الايه ديسيبل، وعايزين الناس اللي عماله تكتب دي كلير الروشته او هاو تو تريت بقى، ازاي تعالج حالات التشيلبلين. اهو العلاج قدام حضرتك. هتفتح الكتاب هيقول لك ان معظم الحالات سيلف ليميتد، وهذه حقيقه. يعني حاله الطفله اللي انا عرضتها دي حاله تعتبر مايلد، يعني مش ما فيش داعي تدي اكتر من بروفين او بين كيلر، ويفضل تدي نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري يكون افضل علشان يقلل الانفلاميشن اللي انت شفته في الباثولوجي ده عشان ما تنساش، ويقلل البين. وممكن تدهن توبيكال ستيرويد لو في اكستنسيف انفلاميشن موجود. طب لو ما فيش اكستنسيف انفلاميشن او الدنيا هاديه ممكن تدهن ايموليانت ويز ريبيرنج بروبرتيز بس. امال انا كاتب نايفيدبين، وهتلاقي في الكتاب عندك مكتوب النايفيدبين. امتى تدي نايفيدبين؟ هندي النايفيدبين اللي هو الكالسيوم شانل بلوكر في السيفير كيسز. يبقى it is not a routine to prescribe نايفيدبين خالص. انا كاتبه لك تحت على جنب وبين قوسين سيفير كيسز. الدوز بتاعته علشان لو بتتعامل مع بيدياتريك جروب 0.25 مللي جرام بر كي جي بير داي. وخلي بالك النايفيدبين من الادويه اللي ليها لو سيفتي بروفايل في البيدياتريكس، فبالتالي ما بنكتبهاش از ا روتين، ولازم بيدياتريشن يسوبرفايز النايفيدبين ان بيدياتريك جروب. علشان كده مش مستساغ كتابته حتى للاطفال اللي تحت سن 6 سنوات، وهو FDA non approved على فكره.
هتستخدمه كاوف ليبل يوز. طب اشمعنى النايفيدبين احنا مركزين عليه؟ علشان الاستاديز اللي عندنا اللي ليها ليفل اوف ايفيدنس كويس بتتكلم على النايفيدبين. الترنتال او البنتوكسيفيلين، التوبيكال ستيرويد ايفن، السيستميك ستيرويد، كل ده ليها ويك ليفل اوف ايفيدنس. اللي له جود ليفل اوف ايفيدنس بس هو النايفيدبين في الحالات السيفير. الحالات المايلد بنكتفي بنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري، وبندي التكساكورد فور هاو لونج لحد ما يحصل كلينيكال ريميشن، يعني لحد ما يحصل اختفاء للاعراض دي، بس اسبوعين 3 اسابيع حاجات كده يعني. الناس اللي بتكتب مينوكسيديل والناس اللي بتكتب نيتروجليسرين كريمز، الحاجات دي كلها ملهاش ليفل اوف ايفيدنس قوي في الليترشر. لو استخدمت بتستخدم according to the expertise of the expert، يعني على حسب خبرتك، لكن ما نقدرش نقول ان هي ليها level of evidence قوي. فلو انت خبرتك ان العيان بيستجيب على المينوكسيديل جل او المينوكسيديل سبراي او كده، it's up to you. انا شخصيا خبرتي ضعيفه في النقطه دي. لكن في ناس بتكتبه. السيلدينافيل بيتكتب لو في اسوشيتد رينو، يعني لو في اسوشيتد رينو، وده برضو ممكن جدا حالات التشيل بلينز تبقى اسوشيتد مع رينو فينومينون، بندي السيلدينافيل فيها. انا مش هجاوبك على تركيبه التكساكورت في ايه، ارجع لمحاضره التوبيكال ستيرويد على اليوتيوب وهتلاقي الاجابه. انا مش هجاوب. يبقى دي روشيت، اعمل سي بي سي واي اس ار واكتب ده خلاص. بس انا كتبت النايفيدبين لان هو الليفل اوف ايفيدنس عالي، بس مش هيتكتب للحاله دي، هو لحالات السيفير بس. وطبعا لازم تعمل فولو اب للبلاد بريشر لان هو هاي بوتنسيف. دي كيس نمبر 1. ندخل في كيس نمبر 2. لقلبي ولكم وللحياه. 26-year-old female complains of painful lesions on both hands for 6 months. خلاص؟ for 6 months. يا جماعة التكساكورت مش هقول على تركيبه، أنا شرحت في المحاضرة على اليوتيوب. التكساكورت له تركيبتين، جوه مصر له تركيبة، بره مصر له تركيبة تانية، موجود على محاضرة اليوتيوب. إيه رأيكم؟ لحد كده أنا هقف. إيه رأيكم؟ يعني إحنا مريضة 26 سنة وبتشتكي من painful lesions on both hands for 6 months. في ناس بتقول إريثروميلالجيا، بس الإريثروميلالجيا مش كده، مش كده خالص. يا جماعة الناس اللي بتشغل الكاميرا. طيب دي كلوزر فيو، بص هنا للليجن ده اللي تحس إن فيها تو زونز اوف افكشن. دي مور كلوزر فيو. دي المريضة وجاية بمالر راش، وبعدين المريضة ديت جاية بالمشاكل دي في ايديه. حلو كده. دي التحاليل بتاعتها، والتحاليل اللي هي كانت معمولة معمولة كده، يعني حتى التحاليل دي انا ما طلبتهاش، هي جايبها لي، فلقيت فيها اليوكوبينيا موجودة. الاي اس ار كانت مايلد اليفيتد واذروايز نورمال، لكن التحاليل اللي انا طلبتها المتخصصة كانت دي الاي ان اي وطلع بوزيتيف، والانتي دبل ستراند وطلع بوزيتيف. في الحالة اللي أنا عرضتها السابقة دي، إيه تشخيصك للحالة دي؟ الناس عمالة تقول راول، وده كلام محترم جدا، بس حضرتك مش شايف التشيل بلينز لايك ليجن الموجودة دي؟
وخلي بالك انا في الهيستوري قلت لك painful lesions، يعني في pain في الموضوع. الحالة دي كان فيها اوفرلاب كبير جدا، واللي قال راول سندروم عنده حق، واللي قال تشيل بلين لوبس عنده حق. هل الحالة دي انا اكتفيت بهذا الامر وبالتحاليل دي؟ لا، البنت دي انا خدت لها بايوبسي علشان نشتغل مظبوط، خدت بايوبسي من ليجن زي ده كده، انت متخيل؟ خدته من الفينجر، وعلشان تقنع مريضة زي دي 26 سنة رغم ان تحاليلها ايجابية، الا انك في اللحظة دي انت برضو لازم تعمل باثولوجيكال ايفيدنس. انت بتتعامل مع ايه؟ يعني انا لو خدت الباثولوجي من هنا وطلع فيه الانترفيس ديرماتيتس بس، انا هقول راول. لو طلع فيه بقى لقيت فيه نيكروزس في الابيديرمس او الكيراتينوسايتس، ولقيت فيه سب ابيديرمال بولي واضحه او كليفتنج او اديما او كده، هنمشي اكتر مع اللوبس بيرنيو. طب اقول لك على حاجه تانية، العجيب ان الحاله دي ما جاتليش في الشتاء، الحاله ديت جات لي في الصيف، جات لي تقريبا كان في شهر ابريل او شهر مايو، يعني الجو كان جيد جدا في مصر. فبالتالي ازاي تشيل بلين لوبس في التوقيت ده؟ طيب انا كمان شايف في بعض الاصابات شايف فيها دبل زون، اللي هو بنسميها الاتيبيكال تارجت. التارجت بيبقى 3 زون، سايانوتيك وبالر واريثيميتس. هنا بتلاقي 2 زونز بس، زون مثلا اوف بالر وزون اوف اريثيما بس، ما فيش السنترال سايانوزيس، ده مش موجود. وده واضح شويه في بعض في بعض الاصابات زي دي، وزي يمكن دول كانوا واضحين شويه، اللي احنا نسميها التارجيتويد او الاتيبيكال تارجت او تارجيتويد. فانت شايف تارجيتويد وشايف ايه وانتي دبل ستراند ومالر راش، يبقى انت اكيد دماغك هتتجه اكتر للراول سندروم. طب لو جات لي في الشتاء بالمنظر ده، اكيد انا هشك في تشيل بلين لوبس، مظبوط كده؟ فيبقى الباثولوجي كان مهم، وخدنا لها باثولوجي وطلع فيها جاست انترفيس ديرماتيتس، اللي هو may correlate clinically مع ال اي عموما، وبالتالي حطينا البروفيشنال دايجنوزس في الحاله دي از راول سندروم. والراول سندروم، ودايما بقول الكلام ده، ان الكتاب هيجي يخبط على باب عيادتك، تتوقع الكتاب ياتي في اي وقت والامراض هتيجي في اي وقت، فلازم حضرتك تجهز ويلكم درينك للامراض دي. ما تقولش انا مش هشوف راول، ما دينا بنشوف اهو وحالات عياده. فبالتالي راول سندروم اللي انا لما جيت يعني قريت في الليترشر لقيت العدد الحالات الريبورتد مش كتير، تو بيست اوف ماي نولج كانوا حاجه و90 حاله، ما اعرفش زادوا ولا قلوا. فبالتالي ايه اللي خلانا نقول راول في الحاله دي؟ في criteria has been proposed وchanged كل شويه الكرايتيريا دي بيحصل فيها change according للauthors. فدي يعني حبيت اجيب اللي هي نقدر نقول الموست ريسنت كرايتيريا للراول، وقالوا ان ليها ميجور كرايتيريا وماينور. الميجور كرايتيريا لازم يبقى فيه كلينيكال معاك ماشي مع السيستميك لوبس او السب اكيوت او حتى ايفن الديسكويد ال، يعني تلاقي ديسكويد راش او مالر راش او السورايسي فورم راش بتاع السب اكيوت ال، دي نمره واحد. نمره اتنين تلاقي ريثيما مالتيفورمي لايك ليجنز. انت شايف السيميلاريتي هنا الحاله الى حد كبير سيمتريكال اند بايلاترال. في التشيل بلينز ما تلاقيش ده، تشيل بلينز تلاقي صابعين اكتر من صابع، ايد اكتر من ايد، الايد اللي بيكتب بيها غير الايد اللي ما بيكتبش بيها. لكن such symmetrical presentation لا، ده يمشي اكتر مع الاريثيما مالتيفورمي لايك ليجن، يمشي اكتر مع راول، ده كلينيكال، ده بعيد عن البيوبسي اللي احنا خدناها. وبناء عليه من ضمن الكرايتيريا الثانيه اريثيما مالتيفورمي لايك ليجن، الكرايتيريا الثالثه ان الاي ان اي يطلع بوزيتيف.
ولو له speckled pattern بالاندايركت immunofluorescence يا حبذا يعني. الماينور كرايتيريا تلاقي تشيل بلينز تاني لايك ليجن، وده كان على ما اذكر ليه ايتال 1995 هو اللي اضافها، قال لك لازم نضيف التشيل بلين للكرايتيريا بتاعت الراول، حاكم كلينيكالي هو شبه الايه؟ شبه التشيل بلينز. الكلام ده موجود في الليترشر وموجود في الحاله اللي بنعرضها على حضراتكم اهو. يعني التشيل بلين لايك ليجنز او تشيل بلين نفسه والحاله بينفول تتحط في الكريتيريا، والانتي رو والانتي لا والبوزيتيف روماتويد فاكتور من ضمن الحالات اللي الروماتويد فاكتور بيبقى فيها بوزيتيف اللي هو الراول سيندروم. فدي حاله حبيت اعرضها على حضراتكم النهارده نظرا للتشابه الشديد بينها وبين التشيل بلينز، وعلشان ما تنساش في الديفرنشال بتاع التشيل بلينز اللي قلناه التشيل بلين لوبس رغم ان الحاله مش تشيل بلين لوبس، والراول سندروم ضيف عليها راول سندروم كمان، وقلنا في الكولد بانيكولايتس، وقلنا في الايه الكولد انديوزد ارتكاريا وممكن تضيف الفاسكولايتس بتبقى تشبه برضو شويه التشيل بلين خصوصا لو جايه مالتيبل، وكده ممكن سويت سندروم لو حبيت تجود شويه يعني. اتكلمنا النهارده على الحالات السمبل للتشيل بلينز وسببها، اتكلمنا على حالات السكندري causes of chill planes وازاي ان انت تفكر فيها بالذات لو جالك طفل ان انت لازم لو الطفل ده، وانا شفت ده والله حالات chill planes وطلعت لوكيميا. احنا في الايرا اوف كوفيد 19 والكوفيد 19 من ضمن الكيوتينس مانيفستيشنز ودي حبيت اقولها في الاخر التشيل بلينز، وحالات كتيره جدا تيجي diagnosed باي كورونا او كوفيد 19 ونلاقي فيها تشيل بلين لايك، وده بيؤكد ان هذا الفيروس بينشئ حاله من الفاسكولايتس على ما استقر عليه العلماء حتى الان. يعني الماست اب تو ديت according to يعني to best of my knowledge ان الكورونا او الكوفيد 19 بينشئ حاله من الفاسكولايتس وليها سيلكتيفيتي، لو جت في اللنج بيحصل اند اورجان دامج والعيان ممكن يموت ويضاي فيها، ممكن تحصل في النيرفز وشفنا حالات ليها موتور وسنسوري مانيفستيشنز في الكوفيد 19 وبتبقى فاسكولايتس سببها. في الجلد كمان معظم الليجنز اللي بتتشاف ممكن الفاسكولايتس نفسها تيجي، وممكن التشيل بلين فبرضه ده بيعزى كونه فاسكولايتس. وبكده احنا خلصنا محاضرة النهارده، وكانت تحضرني هذه الكلمة النهارده. معرفش الأدب العربي هافف عليا اليومين دول ليه مش عارف. ليس الجمال بأثواب تزيننا إن الجمال جمال العلم والأدب، ودي من أقوال سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. وبكده احنا خلصنا الويبينار النهارده. اعذروني صوتي رايح شويه، صوتي راح في الحقيقه، واضح انه النت كملها معانا النهارده والصوت راح. ان شاء الله نكون معاكم على جروب التليجرام في الكلينيكال كيسز ديسكشن، ونشوفكم ان شاء الله الاثنين اللي جاي على خير، وكل سنه وانتم طيبين. واتمنى ان السنه الجايه ان شاء الله تبقى سنه احسن واجمل وافضل، وكل واحد فيكم يكون محقق كل اللي هو نفسه فيه او على الاقل جزء من اللي نفسه فيه، مش هنقول كل جزء يعني. وربنا يكرمكم ان شاء الله ويكرمنا جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.